عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. درس اليوم إن شاء الله غادي يكون تتمة الدروس السابقة، وفي هذا الدرس غادي نبين لكم طريقة عمل غرزة الحشو إن شاء الله، اللي كيرمزوا ليها في الباترونات. كيرمزوا ليها بهذا الرمز هذا، زائد أو ضرب. هذا الرموز كيرمزوا ليها بهذا الرمز، ولا هذا، هاد جوج رموز كيرمزوا ليها بالرمز. هو غرزة الحشو. غنبداو على بركة الله، غنبداو بعقدة بداية. هي هادي عقدة البداية هادي. بسم الله. هي كنشدو الابره ديالنا في هاد البلاصه، هادي بلاصه، هاد البلاصه مسطحه فاش كنشدو الابره ديالنا. ها هي كنشدوها بهذه الطريقه، كنلويو الخيط على الابره هكا. 1 2 3 4 5 6. هي السلسله ديالنا. اللي مازال ما شافش الدرس الاول راه بينت لكم طريقه عمل السلسله. ها هي نديرو دابا غرزه الحشو. هذه هي الحلقه الاولى على الابره، كنخليو السلسله الاولى كنمشيو للسلسله الثانيه. ها هي كنخليو هاد السلسله اللي تحت هاد الحلقه كنخدموش فيها، كنمشيو هاد السلسله هادي كندخلو. هو كنشدو الخيط ديالنا بهاد الطريقه، والخدمه ديالنا بهاد الطريقه. فهمتي؟ ها هو الخيط ديالنا، كندخلو الخيط بهاد الطريقه. شدوها، كنشدو هنا هذا، هاي شدوها. كنمشيو، قلت لكم كنخليو السلسله، هاد السلسله تحت الحلقه، هاد الحلقه، وكنمشيو لهادي كندخلو. هو كنشدو الخيط اللوراني، هو كنلويو الخيط على الابره. ها هو بهاد الطريقه كنحصلوا على جوج خيوط على الابره، على الخيط الاول والخيط الثاني. هما جوج حلقات هما. كنلويو على الخيط مره ثالثه وندخلوها في جميع الحلقات مره واحده. شفتوها؟ غنبين لكم ثاني. ها هي شفتوها؟ كنلويو على الخيط، لا بلا ما كنلويو على الخيط كنديرو هكا. ها هي كنجبدو الخيط ديالنا وكنحصلوا على جوج حلقات، كنجبدو الخيط كندخلوه بجوج حلقات خطره واحده هكا. نبين لكم عاوتاني. ها هو الخيط اللوراني ديالها كندخلو فيه هكا بهاد الطريقه، كنجبدو الخيط ديالنا. ها هو كنحصلوا على جوج حلقات وهكا كندخلو بهاد الطريقه. ها هي كندخلو في الحلقه هكا. شدوها؟ ها هي الحلقه، ها هي شدوها كيفاش كندخلو فيها. ها هي كنلويو على الخيط ديالنا بهاد الطريقه. ها هو شدوه، كنلويو على الخيط وكندخلو في جوج حلقات. ها هي جوج الحلقات. ها هي الثاني كنديرو كندخلو في، ها هو الخيط، ها هو كنجبدو من الخيط ديالنا كنحصلو على جوج حلقات.
هكا ندخلو في سميتو. هذه هي غرزة الحشو، شفتوها؟ غرزة الحشو. هذه راه ماشي هذه ماشي سلسله، هذه غير عقدة البداية، ما كنخدموش عليها. ها هي شفتوها؟ شحال من غرزة حشو درنا؟ 1 2 3 4 5. كنحسبوا عدد الغرز باش ننتقلوا للسطر الثاني. طريقه كنديروا سلسله هكا، كنخدموا سلسله، كندوروا الخدمه ديالنا بهذه الطريقه هذه. كنديروا سلسله، شفتوها؟ سلسله، وكندوروا الخدمه ديالنا هي هكا بهذه الطريقه. وكنعاودوا نفس العمل اللي درنا في الاول. هنا كندخلوا في هذه الحاله، في هذه السلسله كلها، شفتوها؟ في هذه السلسله هذه كندخلوا من تحت ديالها. هي بهذه الطريقه، شفتوها؟ شفتوا هي باش تبان لكم مزيان. هذه هي دخلنا فيها، كنجبدو في سميتو الخيط. هو كنحصلوا على 2 حلقات على الخيط، على الابره. كنجبدو عاوتاني الخيط ديالنا هكا، كندخلوا سميتو، كندخلوا في هذا، كندخلوا في 2 حلقات مره واحده. ها هي كندخلوا هي من تحت غرزه. ها هي هاد السلسله، هي كندخلوا من تحت ديالها وكنخليو السلسله الفوق. ها هي كنجبدو خيط من تحت بهذه الطريقه، شفتوها؟ من تحت. ها هي نكملوا العمل ديالنا. شفتوا؟ نكملوا العمل ديالنا بهذه الطريقه. ها هي هذه، شفتوها؟ ها هي شفتوها؟ بهذه الطريقه، شفتوها؟ ها هي هذه هي غرزة الحشو. نتمنى ان هذا الدرس يكون مبسط وتستافدوا منه. ما تنساوش الاشتراك في القناة والضغط على اعجاب الى عجبكم الفيديو واستفدتوا منه. الى درس قادم ان شاء الله.